السلام عليكم حبايب قلبي، يسعد لي اوقاتكم يا رب بالصحة وبالعافية. ورجعنا لكم بعد غياب كتير وفيديو جديد. وفي يوم الجمعة، اللهم إني نسألك هدوء النفس وطمأنينة القلب وراحة البال ورزقا من حيث لا نحتسب، وحياة مليئة بذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم في صباح يوم الجمعة بلغنا ما نود، واجعل لنا دعوة لا ترد، وهب لنا رزقا لا يعد، ولا يفتح لنا بابا إلى الجنة لا يسد. شايفين الطبيعة وأجواءها. هلا رح أقول لكم ليش كنت غايبة. للأمانة أنا كنت أعاني من الجيوب، في أكثر من سنتين كانوا يسألوني عن الجيوب وش قد صعبة وعمليتها وعلى التنفس كتير صعب، والحمد لله رب العالمين أنا عملتها، وطبعا التكلفة جدا غالية. فيني ما بقلكم إنه مثلا إنه ما بتوجع، ما أنا خطرة، لا لا بالعكس، أنا عملتها تنظيرية كانت غالية جدا ومكلفة، بس إنه الحمد لله رب العالمين ارتحنا وفيها راحة، وبترتاحي جدا بعد ما بتعملي عملية الجيوب. للأمانة صحيح تعذبت، وصحيح هيك البنج بضل بياخد 3 أيام براس البني آدم. طبيعة الحال وقت البنج يفوت على الراس لحاله تلقائي بتحس الدنيا عم تفتل فينا، فما بالكم وقت تعملي عملية وتطلعي منها. والحمد لله رب العالمين ارتحنا وعملناها ورجعنا صحصحنا ورجعنا لكم من أول وجديد. طبعا هون أنا عم بسرق من أكاديميات شجرة أمي قبل ما تشوفني، إذا شافت الفيديو احتمال كبير تقلاني هلا من عندها، فتمت السرقة من نجاح. وهلا حبايبي رح لكم كمان غير عملية الجيوب، طبعا شغلنا في التوزيع للناس، كان في عنا توزيع في كذا منطقة كنا عم نوزع، وكان في عنا شغل كتير، في شغل اللي أنا بشتغل فيه للتسجيل. فالحمد لله رب العالمين تم التوزيع، وساعدنا بعض العائلات اللي متهشمة كتير، تعبانة كتير جدا. وإن شاء الله يا رب نقدر نتابع ويكون عنا إصرار قوي ونرجع من أول جديد وأقوى وأقوى إن شاء الله يا رب، نساعد كل حدا محتاج. مثل ما انكم شايفين حبايب قلبي، لازم بعد ما سرقنا الوردات وحوشناهم لازم نشرب كاس متي ونروق. قولوا لي انتو شو عم تعملوا، شو عم تساووا، كيف ايامكم، كيف قضيتوا الوقت، وهل كيف كان استعدادكم للصيفية؟ انا تركتكم بايام الشتوية، بلشتوا التعزيل، شلتوا السداج ولا لسه؟ بكره انا لازم اصوركم روتين غسيل السداج، لانه نحن الحمد لله رب العالمين امبارح كانت عندنا الدنيا طوف شتي جدا. وهاي البصلات لسه شوي رح يذوبوا، وهاي الأرجيلة. وهدول البهارات ما حد يسألني شو، لأنه ما راح أقول لكم، لأنه مش هوضحك علي، بس بيطلع شي طيب. اللون الذهب، اللون الذهبي.